المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. رسالة الشباب في الحياة. هل يعد الشاب لدينا في المملكة ليتخرج من الجامعة ويأخذ وظيفة وراتب أو مكافأة فقط؟ هل هذه هي الرسالة؟ رسالتنا نحن في المملكة رسالة أكبر، رسالة إسلامية عالمية، رسالة عظيمة ينبغي أن يعد أبناؤنا لها، لأنهم هم رجال المستقبل. لا بد أن يحملوا هذه الرسالة، لا بد أن يتعرفوا على خصوصيات المملكة، لا بد أن يدركوا أنها الدولة التي تهتم بالشأن الإسلامي. ومن هنا يحمل الشاب في المستقبل هذه الرسالة. ولعل كثير من الإخوة لهم اطلاع ومعرفة حتى بالنسبة لبعض أو كثير من طلاب المملكة الذين ذهبوا للدراسة في الخارج، نجد أن لهم تأثير في الجانب الديني والتعريف بالإسلام والاهتمام بالشأن الإسلامي في المراكز الإسلامية في الجمعيات الإسلامية، وهذا يمثل المملكة، لأن المملكة معنية بهذا الأمر. معظم المراكز والمؤسسات الإسلامية في بلاد الأقليات الإسلامية أو حتى في بعض البلاد الإسلامية قامت وتأسست ودعمت من قبل المملكة. المملكة في داخلها معنية بالشأن الإسلامي، لدينا وزارة معنية بالشؤون الإسلامية وبالدعوة في الخارج، لدينا منظمة التعاون الإسلامي في مقرها المملكة وأسست باهتمام من قادة المملكة وهي معنية بجمع الدول الإسلامية، لدينا رابطة العالم الإسلامي أيضا مدعومة وتأسست في المملكة وهي تهتم بشؤون المسلمين، البنك الإسلامي للتنمية، الندوة العالمية للشباب الإسلامي، غيرها وكل هذا ضمن رسالة المملكة للعالم. فإذا أبناؤنا وشبابنا ينبغي أن يؤهلوا لهذه الرسالة في المستقبل.